السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأخواتي، في هذا الفيديو غادي نشوفوا مواطن جزائري طلع في live تاع هذاك الخائن والبياع والحركي ولد زهرة، وقاعد يهدد فيه. هذا الحركي يهدد في هذاك المواطن اللي ساكن في برشلونة، ويعترف بعظمة لسانه أنه عميل المخزن، ويهدده في المباشر، تهديد، يهدده في المباشر. هو يهدد الناس في المباشر وما يخافش، والناس اللي هددته راح بلغ فيها، وهو يهدد الناس في المباشر. هذا تهديد، هذا تهديد. المواطن normalement يبلغ عليه لاخاطش راه يهدد فيه. شوفوا الفيديو اخواني واخواتي وحكموا بانفسكم. واش خويا العزيز، راك تهضر في الجزائر بزاف هكذا صاحبي؟ صديقي، تقدر تربى شويه، ما تكونش تربيه بيوت الرذيله، وتقول مساء الخير ولا السلام عليكم. السلام عليكم. ولا السلام تهبط. عليكم، السلام عليكم. علاش تهضر في صح، الجزائر هكذا؟ علاش؟ كي تهبط وبرد الفرفاره، عندك مشكل تاع علاش تهضر في الهرمونات. البلاد هكذا؟ علاش تهضر في البلاد هكذا؟ اضبط الهرمونات، اضبط الهرمونات بالعقل على شرك. صح، السلام عليكم هي الاولى. فكرتني، وعليكم السلام. برا بالعقل اخويا، قول لنا شي كلمه مليحه على زوزو. شكون زوزو هذا؟ ما تعرف زوزو؟ شكون زوزو؟ انت علاه تحكي على الدوله، علاه تحكي على البلاد؟ وزوزو كيفاش نديرو معاه؟ شكون زوزو؟ شكون زوزو هذا؟ اش تحكي لي على زوزو انا؟ انت وين عايش؟ انت عايش في انا كوكب عايش في واحد اخر. برشلونه انا يا صاحبي. نحكي لك، طلعت معاك، علاش تهضر في البلاد؟ انت شكون انت؟ علاه تحوط؟ اسمع. علاه؟ رد بالك، رد بالك، تربى تربيه بويت الرذيله، الكلمه هذه انا راهي متربي تضيع انا في متربي بلايص. عليك، انا متربي عليك انا. اسكت، على بالك، شوف برشلونه راني عامل المخزن انا، وراهم المغاربه غير هما هنا، رد بالك. اسمع خويا، راني في برشلونه شريكي، دير واش حبيت شريكي، هكذا راني في برشلونه، يعيطوا لي حميمي، وما كاينش اللي ما يعرفنيش في برشلونه، دير واش تحب. تتحدى عامل المخزن وانت في برشلونه؟ اسمع، شو نهضر معاك، قلت لك ما تجيش تحكي على البلاد خويا العزيز، ما تجيش تحكي على الدوله. راسك، انا يبان لي والله راهي مش مليحه هذيك هذه، انا انسان سلمي على أنا كل قلت لك حال. ما تجيش تحكي على الدوله تاع الجزائر وخلاص خويا العزيز. هذا الانسان خوتي خواتاتي، راكم شفتوا راه يهدده في المباشر ويقول انا انسان سلمي، ولكن هذا تهديد، ويقول له حرز روحك ودبر راسك وغادي نبلغ عليك المخزن ومغاربه، وهذا تهديد في المباشر. اخواني اخواتي، هذا الفيديو قصيره بغيت نوريها لكم و voilà، وان شاء الله تتفاعلوا معها، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.